اذا ديما نكملوا مع التلاميذ ديال الاولى اعدادي. نمشيو لاكتيفيتي 3 كما كتشوفوا اون فاس معكم في الشاشه. ان درابو اي كونستيتيو دون بوند روز اي دون بوند بلانش. Calculer l'aire de la bande blanche et calculer l'aire de la bande rose et déduire l'aire du drapeau. Écrire l'enchaînement d'opérations qui exprime les calculs effectués en 1A et 1B et 1C. إذا نبداو بلا كيستيون 1. عندنا واحد درابو، هاي كما كتشوفوا واحد الرايه العالم. درابو فيه دو بارتي، لا بارتي بلونش ولا بارتي روز. هاد لا بارتي بلونش هو عطانا هنا لا لونغور ديالها، هي اصلا هي عباره عن ريكتونغل، واحد مستطيل. لا لونغور هي 1,10 متر و لا لارجور بليتو هنا يكون لا لونغور لا لارجور و لا لونغور غادي يكون هو 1,20. انتم كتعرفوا قد في ريكتونغل كل العلامات التقابليه متساويين، غتكون هاد لا بارتي هذه قد هذه، يعني حتى هنا عندي 1,20. كالكولي لير دو لا بوند بلونش. باش نحسبوا المساحه ديال هاد لا بارتي هذه، كتعرفوا انه المساحه المستطيل شنو هي؟ هي ال لا لونغور فوا ال فوا لا لارجور، الطول في العرض، هذه كتعرفوها. ايكال الطول كتعرفوا هو عطاني لنا هو 1,20 هو الكبير، 1,20 فوا 1,10 ايكال الى حسبناها 2 1 6 1 2 1 1 2 1 2 3 1. اذا ايكال 1,32 متر او كاري. كتعرفوا المساحه كتكون بالمتر كاري. الهدف من هذا ليكزارسيس باش تعرفوا هادشي راه شفتوه من قبل في السادس وفي الخامس، ولكن الهدف هو انه نوري لكم لا بريوريتي ديال لي زوبيراسيون باش كنبداو واش بالضرب ولا بالجمع ولا بالقسمه، وكذلك لي بارونتيز الاقواس. نكملوا على التمرين. بي اون ديدوي كالكولي لير دو لا بوند روز، هي لا بارتي هذه نحسبوا شحال التغطاس ديالها. هذه هي اف ديال لا بارتي بلونش وهذه لا بارتي روز. الوغ ديما بنفس الطريقه، لا لونغور فوا لا لارجور ايكال لا لونغور هنايا شكون هو 1,20 فوا لا لارجور اللي هو 0,4 ايكال 4 فوا 2 8 4 فوا 1 4 et la virgule la virgule 1,2 égale 0,48 mètres au carré. La question c'est on déduire l'aire des drapeaux، يعني نستنتج المساحة ديال هذا العالم. بطبيعة الحال المساحة ديال هذا العالم غتكون هاد لا بارتي هذه بليس لا بارتي هذه، يعني شحال نكتبوا؟ الوغ اس ديال الدرابو كامل ايكال غتكون هذه بليس هذه. الوغ 1,32 بليس 0,48 ايكال 8 plus 2 10 4 plus 3 7 alors 8 0 1 1 alors égale 1,8 mètres au carré. Alors la surface ديال هاد الدرابو هذا كامله هي 81 متر مربع. و la question D écrire l'enchaînement d'opérations qui exprime les calculs effectués en 1A 1B 1C. يعني طلب لنا السؤال السي نكتبوا يعني هاد لوبيراسيون كلهم ديال السؤال ا و بي و سي كتبوهم في تعبير واحد. اذا شحال نكتبوا غنقولوا اس كتساوي اش كتساوي، يعني الطول في العرض ديال هذه غتكون هي ال ديال لا بارتي بلونش فوا ال لا لارجور ديال لا بارتي بلونش بليس عاود الطول ديال لا بارتي روز الروز فوا لا لارجور ديال لا بارتي روز ايكال قلنا هذه عندنا هي 1,20 فوا 1,10 بليس هذه 1,20 فوا 0,4. هذا هو الهدف من هذا التمرين هذا، باش يقول لنا لان لا بريوريتي راه ما نقدرش نقول هذه هي 1,20 ونحسب هذه مع هذه.
هذه خطأ. لا بريوريتي دائما كتكون لاش لا ملتيبليكاسيون، يعني خصني نحسب هذه هي الاولى وعاد نحسب هذه، يعني هذه اللي كتساوي قبيله قلنا كتساوي شحال؟ قلنا هي نسيتها شحال كتساوي، نعاود نكتبها. واحد جوج واحد جوج واحد، الوغ 1.32 1.32 بليس، وهذه اللي كنا قلنا شحال هي 0.8 لا 0.2 4 8 4 0.48 اللي قلنا اللي كتساوي هي 1,80 mètres au carré. Alors, la question de A, quelle est la longueur du drapeau? يعني نحسبوا لا لونغور هادي، الطول ديال هاد العلم، شحال الطول ديالو؟ عندنا هاد لابارتي هادي، لابارتي بلونش فيها 1.10، وعندنا هاد لابارتي هادي غوز فيها 0.4، نجمعوهم نديرو ديك لاديسيون باش كيعطينا هاد لاسوم. Alors, la longueur du drapeau égale 1,10 plus 0,4 égale 4. Donc 1,5 mètres. 1,5 mètres. La question 2B, on déduire l'aire du drapeau. يعني نحسبوا المساحة ديال هاد الدرابو. إذا كنعرفوا المساحة كتساوي S égale la longueur fois la largeur. La longueur دابا عندنا هو 1,5، هذا كامل هي 1,5 متر. alors égale 1,5 fois la largeur اللي هي 1,2 1,20 égale نحسبوها 10 3 5 1 0 8 1. إذا إيكال 1,8 ولا كتخدم بحال بحال متر أو كاري، أو دو البان لونيتي، هنا متر أو كاري حيت لا سيرفاس ولا المتر باسكو لا لونغور. إذا كتخرج لنا 1,80 متر أو كاري، هي اللي خرجت لنا قبيله. يعني كتبقى كنت دابا خرجت لنا مثلا ديك كتخالف هاد 1,80 عنقول وعندي شي خطأ في الكالكول. La question 2, c'est écrire l'enchaînement d'opérations qui exprime les calculs faits en la question 2A et 2B. يعني نديرو نعبرو على هاد لا ريبونس اللي شفناه هنا في B وفي الA بواحد اكسبرسيون وحده. إذا غنكتبو في الA la longueur du drapeau كان عندنا هو L égale 1,10 plus 0,4 ياك، هذا لا لونغور ديال الدرابو، هادي زائد هادي. وفي لا سيرفاس شوف معايا في لا سيرفاس، السيرفاس قلنا اس ايكال يعني هاد لا لونغور هادي اللي هي هادي يعني 1,10 بليس 0,4 ياك فوا هادي كلها فوا 1,20 يعني فوا 1,20 ولكن خاص بحال هكذا، يعني هادي كلها فوا 1,20. La question 3, il y a donc deux méthodes pour trouver l'aire du drapeau. Écrire l'égalité des enchaînements d'opérations montrant ces deux méthodes. يعني قال لك كاين هنايا جوج طرق باش نحسبوا لا سيرفاس ديال هاد الدرابو. نبينو شنو هما. الطريقة الأولى نحسبوا هاد المساحة هادي ونحسبوا المساحة هادي ونديرو لا صوم ديالو من المجموع ياك. والطريقة الثانية نحسبوا هاد لا لونغور هادي باعتبار أن هذا كله غيكطول هذا الطول هذا ونضربو في هاد العرض هذايا ياك. نلخصو هادشي في الطريقة الأولى، يعني بروميير ميثود نمسح كلشي. يعني بروميير ميثود
يعني عندنا نقول اس ايكال، إذا قلنا باش نديرو هادي في هادي ايكال 1,10 فوا 1,20 بليس دابا هادي لا سيرفاس ديال لا بارتي بلونش، عاود نشوف لا سيرفاس ديال لا بارتي روز بليس 0,4 فوا 1,20. يعني هادي المساحة د هادي لا بارتي بلونش وهادي المساحة د لا بارتي روز. و دوزيام ميثود نحسب هاد لا لونغور هادي ونضربها في هادي مباشرة. نقول اس ايكال 1,10 بليس 0,4 هادي هي فوا 1,20. إلا حسبنا هادي أو حسبنا هادي راه بحال بحال راه عطينا نفس النتيجة. وإلا كنت نتوما كما لحقتوش الدرس ديال التعميم لا فاكتوريزاسيون، راه هنا بحال اللي عملت عندي هاد 1,20 كتسمى ان فاكتور كومان اونتر هاد لو تيرم هذا ولو تيرم هذا. ما معنى فاكتور كومان؟ يعني عامل مشترك، يعني هذا حد وهذا حد، هاد 1.20 كاين في الحد هذا وكاين في الحد هذا. هنا بحال اللي عملنا به، كنعملو به ونديرو الاقواس ونكتبو غير هاد 1,10 وهنا نكتبو 0.4 يعني 0.4 اللي معاودين ونكتبو غير وحده. هذا هو الكيستيون الاخر. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا التمرين هذا، ونمشيو لاكتيفيتي 4 في فيديو اخر.